قال حكيم: الغضب أوله جنون وآخره ندم، واللسان ليس له عظام لكنه يقتل أمما، والحياة ما هي إلا قصة قصيرة، من تراب على تراب إلى تراب، ثم حساب فثواب أو عقاب، فالعسر لن يدوم، والشدة لن تطول، والليل يتبعه فجر، والصبر أجمل العبادات، والدعاء يزيل الهموم. فإذا قلت يا رب، فإما أن يلبي لك النداء، أو يدفع عنك البلاء، أو يكتب لك أجرا في الخفاء، فعش حياتك لله تكن أسعد خلق الله. قال تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك.